في العربي ان واحد الخدامة الغالي لغته غير القمع، لغته غير الهراوه، لغته غير التهديد، التقصير. كيجي يتكلم فيه ويقول لان انا غير مؤهل باش نمارس العمل الديمقراطي. وشكون اللي مؤهل باش يمارس العمل الديمقراطي؟ المخلوق. لهذا كنقولوا بان هذا الحمار وهذا يعني هذا اعذار الارادة ديال الشعب. الحصانة البرلمانية، اي واحد، اي كل شيء قانون. انا ما حتى الموت انا مثلا الخدمة فين هي؟ كيخدم عيون لا ما كايناش مساواة. واش فعلا هذا اللي كيتستافد به الشعب، وفين المحاسبة ديال اي مسؤول؟ لا، ما كايناش. وبالتالي حتى نقول انا الناس هذا.